دارت لينا هذا، راه صوبنا الثاني معاكم، زخرفاتو بالزواق والصباغه على شكل هاد الصباغه ملي كنتو كديروها في الزرابيه، ديك الرشمه. شكل الزربيه الامازيغ. لا، الزربيه الامازيغية كانوا تيديروا فيها الرشمه بحال هكا. الخنشه درتها غير باش ما تقطع. دايرة الرملة وزادت هادي وباغا تزيد عاود. حتى تنشف هادي، لما تنشف هادي نزيدو عاود. منين غتنشف هادي يا امي شنو غنديرو؟ غنخشيو هذا. ايوا امي اش كديري؟ كتصبغي الديكور ديالك؟ اييه، خصني ندير les couches الاول ونعاود. اسمحوا لي يا ولادي، يا عرفت. بلا ما تهضري يا امي صافي بلاش. ويلي على دير له les couches الاول. les couches les couches ياك les couches. ما كنعرفش العربية. قالت لكم امي غدير له les couches الاول. ندير له الثاني عاد نصبغو، ندير له الزواق. كتصبغوا الصبغه الاولى، المهم ال couche الاول عاد غتعاود بغات تصبغوا المهم وتعاود له الزواق على حسب داكشي اللي بغيتو نتوما. عليكم السلام عليكم اخوتي اولادي بناتي اللي في المغرب وخارج المغرب، كي درتو؟ واش لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا لاباس وبخير وعلى خير. اييه والله يخلي لكم ما عز عندكم، اللي مريض الله يعفو عليه، واللي قنطان في عقلو عنده شي مشاكل الله يفاجئها عليه. وشكرا لكم بزاف بزاف على المتابعة يا ولادي يا بناتي اللي كيتفرجوا كاع المتتبعين ديالنا، وشكرا لكم بزاف في المغرب وخارج المغرب فين ما كاينين كاع ولا ما نذكر البلدان. السلام عليكم خوتي خواتاتي المتابعين ديالنا، العائلة الزوينة، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما خاصكم حتى شي خير. كي دايرين مع هذا الخير؟ تبارك الله ما شاء الله. المهم حنا الشتا تبارك الله بلا ما نوريكم، المهم الشتا كطيح، كاين الشيع تمايا. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما خاصكم حتى شي خير يا ربي. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو، نتمنى يعجبكم، الصراحة غادي يعجبكم. وما تنساوش تشجعوكم يطوا باللايكات ديالكم، ما تنساوش تشجعوكم يطوا باللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم الزوينين. وشكرا لكم العائلة الزوينة ديالنا، الله يحفظكم الله يعطيكم ما تمنيتو يا ربي. ها نتوما هاد الفيديو spécial راه دارت لينا امي الفنانة يطو تبارك الله. سمعوا الشتا يا خوتي يعجبكم ونكون خفيف على القلوب ديالكم، هادشي اللي كنتمناو ان شاء الله. ها نتوما شوفوا امكم يطو شنو صوبات لينا، ها نتوما شوفوا تبارك الله ما شاء الله. ها نتوما دارت لينا هذا، راه صوبنا الثاني معاكم، زخرفاتو بالزواق والصباغه على شكل هاد الصباغه ملي كنتو كديروها في الزرابيه، ديك الرشمه. شكل الزربيه الامازيغ. لا، الزربيه الامازيغية كانوا تيديروا فيها الرشمه بحال هكا. الخنشه درتها غير باش ما تقطرليش الصباغه في الارض. بلاتي. ها نتوما شوفوا تبارك الله ما شاء الله، هاد الاسيس ديال التراب وديال التراب ديال الرملة والسيمه، شي حاجة زوينة ما شاء الله، زعما شي ديكور زوين. الناس اللي بغاو يديروا شي حاجة في الجرده ديالهم، بغاو يعني شي حاجة زوينة تبارك الله ما شاء الله. ها نتوما شوفوا معايا، دارت له القاعدة ديالو، دارت له الفوق واحد السطل باش درناه دابا نوريه لكم. المهم هذا السطل الغنباز غير حطاتو باش الا بغيتو تحطوا هاد ال vase هذا تديروه في الدروج ديالكم ولا يكون خفيف عليكم تهزوه. الا ما بغيتوش ترسيو في واحد البلاصة ما تعمروش بالتراب، هزو غير سطل عامر فيه هاد الورد هذا، راه ما عمرناش حنا بالتراب، هزينا سطل بحال هذا دخلناه فيه، ولكن غنعمروه بالتراب. وإلا بغينا نعمروه مازال غنزيدو ان شاء الله، نزيدو الجوج ديالو. ايه راه صورنا الجوج اصلا اللي صورنا معاكم، الجوج اللي صورنا ماشي هذا. هذا درنا تجربه. المهم جاو صورناه، شوفوا ليا وقولوا لي، هبطوا دابا للتعاليق قولوا لي واش امي فنانة ولا ماشي فنانة. الناس اللي غيشكروا. يلا شكرا اخوتي يا ولادي بزاف. هبطوا للتعاليق، كتبوا لي شي تعليق لامي على هذا الشيء اللي صاوبات، وقولوا لي شنو بان لكم فيها. تبارك الله ما شاء الله. شكرا على المتابعة ديالكم اولادي يا خوتي يا خواتاتي، شكرا بزاف بزاف. الله يخليكم، الله يخلي لكم الصحة ديالكم، الله يبعد عليكم الشر الخلق، الله اللهم يبعد عليكم امين. المصايب. واللي مريض كنعاود نقولوا الله يعفو عليه، الله يفاجئ عليه. الله يشافيه، هي الله يخفف عليه يا ربي ويفاجئها عليه في هذا النهار. المهم الشتا تبارك الله ما شاء الله، والضبابه، عرفتي الضبابه، وانا عيانه مسخسخه. المهم جيت باش نصور معاكم هذا الفيديو هذا. المهم انا حنايا غادي نوريكم الطريقة ديالو باش غتصاوبوه الا بغيتو تصاوبوه. مازال غنخدم معكم الصغار ونخدم الكبار ان شاء الله، الله يحيي العمر ان شاء الله. وشكرا بزاف، الله يعاونكم. ومهم ما تنساوناش من اللايكات ديالكم، التعاليق ديالكم الزوينين، وشكرا لكم بزاف. والناس اللي انضموا لينا جدادين، مرحبا بكم والف مرحبا، ونتمنوا القناة ديالنا تعجبكم. مازال غنديروا معكم فيديوهات ان شاء الله مفيدة وممتعة وزوينه. ايوا المهم شكرا لكم، خليكم معنا، انا نحط لكم التفاصيل ديال هذا الا بغيتو تصاوبوه في ديوركم، تصاوبوا يعني شي حاجة هكايا زوينة، ونوريكم مي كتصبغ والتفاصيل ديالو كيفاش دارتو كامل ان شاء الله. ايوا الله المهم خليكم معنا وشكرا لكم بزاف. هانتوما هنايا الزيت، تدهنوا بالزيت مزيان، المهم غير دهنوه مزيان وما تخافوش راه غادي يتفك. غنوريكم الطريقة في الفيديو الجاي كيف غنخدمو. نتوما دهنوه مزيان بالزيت، زيت عادية غير زيت المائدة. سمحوا لي اخوتي على الصوت راني مريضه. دهنوه بالزيت وشتو تمايا الرملة والسيمه اللي دارت ثلثين ديال لا ثلثين ديال الرملة وثلث ديال السيمه، فهمتوا؟ كتكثروا فيها شوية السيمه باش كتشد لكم. والرمله راني وريتكم الرملة كي دايرة، راه كاينه واحد الرملة حمراء ما زويناش، واحد الرملة غادية الكحوليه بحال ديال البحر، هي اللي كتشد مزيان. هذا باش ندخل داك الرجل ديالك، هادي ديك الطويسه فاش غدير الرجل ديال هاد المحبق ولا الباز ولا المهم كيما بغيتو تسميوه، هي اللي دارت حتى الاخر. كتجيبها في المنتصف في الوسط. كنجيب هذا هانتوما تجيب هاد ديروا السطل، السلوفان ولا ديروا شي خنشه ديال الميكا ولا ديروا بلاستيك ولا سلوفان باش يجيب هذا دغيا. ها هو داك مقطع من تما، هذاك شوية ماشي مشكل، عندك يشد ليك عليه. بلاتي واحد. هانتوما هنايا غتلوي عليه السكوتش. علاش امي كتلوي عليه السكوتش؟ باش هاد الميكا حيت كتنفخ هكا ما تخليش العيب باش تشد مزيان السكوتش، حيت الميكا كتنفخ باش ما تخليش السطل. إيه مثلا تنفخ ديك البلاستيك فيه وتخليه défaut، ومنها نيت غادي دير ديك التقبال تحت هكايا تشدها احسن. الميكا باش ما يتقليش السيمه، باش تبغيو تحيدوه كتحيدوه بكل سهولة. وهاد السطل هذا خوتي خواتاتي البنات الاولاد ماشي ضروري ديروا هاد الشيء، هاد السطل كبير، حنا بغينا نديرو محابق كبارين، ديروا الصغار الا بغيتو ولا المهم كتشوفوا السطل اللي اللي مثلا شي سطيله صغيرة ولا طاسه، وديروا طاسه واحدة اخرى في وسط منها وتتصاوبوا. ومازال امي غتصاوب محيبقات صغارين وداك الشيء، وغادي تشوفوا معانا ان شاء الله. الصباعيات ما فيهمش. نتوما البرد، شوفوا انا مكبطه ومضاربني البرد مروحة. واش غندير؟ واش عندكم شي برد في بلادكم ولا؟ حنا تبارك الله ما شاء الله كاين البرد. هانتوما هنايا كتقيس باش يجيها في المنتصف، خصو يجيها في النص، شفتوا؟ وكما قلنا هنا السيمه ثلث وثلثين ديال الرملة، صافي. والرمله ديال الفينو ديك الرطبة، ولكن الكحله اللي كتكون مزيانه. سولوا صحاب البني راه معروفة ديك الكحله، غتشريو غير خنشه منها راه ما تضرب لكم. ولا بالنسبة للسيمه اللي غايقول لي السيمه خنشه بزاف، راه كتباع السيمه بالكيلو. الوسط اللي غيكون الوسط غادي تقلو بشي حاجة. شنو غديري فيه؟ غندير فيه تعمروه بالرمله ولا ديروا فيه شي حاجة ثقيلة ولا باش ما يتزعزعش. هنا كاين غير الرملة ما غاديش تكفيني. سمحوا لي، ها نتوما هنايا راه تقلاتو غير الخنشه، فيها غير الرملة، مازال غتزيد تقلوه مزيان. تتكون جارية بزاف المية. غنزيد فيها، نزيد فيها حتى نزيد فيها شوية السيمه، نزيد فيها شوية ديال الرملة. هانتوما هنايا كتخلطها. المهم كثروا السيمه، انا شفت امي كثرات السيمه باش ما نكذبش عليكم، راه زادت السيمه هنايا باش يصدق ليكم نيت 100% ما يخسرش. كثروا السيمه على هاد الحساب، راه كثر من الثلث. المهم زايد شوية على الثلث باش ما. والعجينه كتكون جارية هكا باش كتهبط. المهم ها نتوما غنبقى تخلط امي حتى تجيب القوام هو هذاك، ونوريكم القوام ديالها كي كيكون. ها نتوما هادي كتكون في الجناب، لا هاديك اللي غتكون في القاع. سمحوا لي راني واكله الدق. هادي ثقيلة شوية، غديرها ثقيلة شوية، ما غاديش ما تكونش جارية بزاف. ها هي كتشوفوها، غديرها في الاسفل لتحت، وهادي غادي تكون في الجوانب. المهم خليكم معنا وغتشوفوا كلشي على عينكم. هانتوما خوتي، ها خواتاتي، ها هي كديرها. شفتوا القوام ديالها كي داير؟ هذه اللي كتكون في التحت. ما دير شوية. هانتوما هاد السلك هذا غادي ديرو في هذا في التحت، غير باش كيشد لهاديك العجينة لتحت وصافي. هذا هي سلك عادي، ممكن تجيبو اي سلك يكون شوية غليظ شوية وصافي وديروه. هو كيشد لكم ديك العجنه، داك السيمه والرمله باش ما يطرطقوش. الجنب بلاش كديروا غير في الاسفل ديالها في التحت. اييه الجنب ما كتحتاجش ديرهم. وكنخلي هاد الوسط هذا فاش غادي ندخل الرجل ان شاء الله ديال السطر، داك الرجل داك شفتوا الرجل ديالو. المهم حنايا نوريكم كيفاش دارت لهداك، حيت هذا هو الثاني ديالو. ثم هنايا غادي تغطي دوك القطبان ديال السلك ولا الحديد ولا المهم اللي عندكم، هي شي حاجة اللي تشد لكم الرملة ديالكم السيمه ديالكم وصافي. وهذا العجنه اللي دارت لتحت راه دايرة متماسكة شوية، ماشي جارية بزاف على الاخرى. غدير في الجناب غتكون جارية شوية صافي. غتبقى هكا حتى كتغطي. ما غطيتهمش دابا يتغطاو. دابا يتغطاو. بسم الله. كتشوفوا الجناب، العبار اللي تيكون هنا اللي تيكون هنا اللي تيكون هنا، نفس المسافة اللي كتكون هنايا. ها نتوما شوفوا المسافة كاملة باش كيجي نفس السمك. بسم الله. نجيب شي كرسي عييت. شوفوا القوام ديال العجين، ولكن هذا راه زاد فيه السيمه، كثرات فيه السيمه باش تيجيها، يعني باش تتصدق لكم داك ال vase ديالكم ولا الاصيص ولا محبق ولا عرفتوا. هادو اخوتي باش غتشريه راه خصك ثمن باش تشريه، اللهم غاليين وزوينين، شي حاجة واعرة ديكور نيت واعر. في الدروج، الدورة ديال الدروج في البانكو، ديروا فيه الغرس الجرادي في ديروا فيه الغرس ديال الظل وتحت في الدروج في البانكو والتقابي يا امي فيه. انا ما درتش التقابي حيت غنديرهم بالشنيور، نسيت التقابي. ما انا كندير حسن ليا بالشنيور، اللي ما عندوش الشنيور غنوري لكم كيفاش غديروا التقابي. عاد فكرت. التقابي منين غادي يبدا تخرج الماء ما عندكمش الشنيور. قبيلة فاش درت داك الحديد كنقطعوا واحد الطونجه ولا واحد هذاك فاش كيغلفوا الثلاجات كاين تما، جيبي هو جيبي داك السنيد القوري ديروا الشنيور، تقبوا القاع ديالو بالشنيور. كنقطعوا هادو بحال هكا، كنقادوه بالموس على حساب التقبه. قبيلة فاش درت داك الحديد البلايص اللي بغيت ندير فيهم التقابي كنديرهم في حدا ديك الطاسه. غير فاش كندخل الموس هكا كنحيد الفرشي صافي كتبان التقبه. عندكم الشنيور ديروه بالشنيور ما احسن. الا عندكم الشنيور تقبوه بالشنيور احسن. كنعمرو غير شوي بشوي. كنخوي شوي هنا ونخوي شوي الجهة الاخرى باش ما يميلش هذا. هانت كده غنزيد شوية ديال الرملة. بان لك جاري غير باش ما يبس دغيا، وما هكاك حسن كيجي وسط المقاد زوين. حيد لا صنعتيه بشي قالب وما غير جوج سطوله. زاد تقلات الخليط شوية، شوفوا كيف بلاتي. خصني نتقل السطل ديالي باش ما يبقاش يطلع. زاد تقلاتو مزيان باش ما يطلعش، حيت فاش كترمي العجنه جارية كيطلع السطل. لا اله، اللهم تقلوه مزيان. مازال غنزيد نتقلو. شوفوا المراحل، راه رمات شوية عاد تقلاتو، ماشي من الاول. كديروا هاد الميكا كطاكيو بها باش تبقى العجنه تهبط. الا ما كايناش هاد الميكا غنبقى نخوي العجنه وتخلي في وسط السطل. نتوما شوف راه بدا كيطلع، شوفوا. وعندنا حنايا هاد ال vase كبير، هاد السطل هذا كبير تبارك الله ما شاء الله. كضربوا الجناب شوية باش يهبط العجنه في الوسط. فاش كضربوا راه كيهبط. باش ما يبقاوش تقابي. هانتوما كتضرب وكتضغط على هانتوما، واخا هو متقل وتضغط عليه. مازال غنتقلو عاد نزيد. نتوما هادي راه ثقيلة وعامرة عاد هنايا بالبوطون، ثقيلة ودايره الرملة وزادت هادي وباغا تزيد عاود. تعجيب. صافي ها نتوما هنايا راه غادي نعمرو حنا مزيان حيت بغات امي يكون غارق. شنو غديري فيه في النباتات؟ شي ورد هذا؟ ايوا اللي قسم الله ديك الساعة ديال كنديرو فيه، إن شاء ولا الله. كنجيبو، الا ما بغيناش، الا بغينا نحطوه غير في الدروج ولا في شي بلاصة بحال هذاك. دابا ما بغيتش نديرو فيه في التراب باش نبقاو نحلو نهزوه ما يعذبناش، فهمتي؟ كنجيبو واحد الباز خفيف بحال هذوك السطوله اللي كان ها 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 ها, ها. طلع خصو يتقل. هما اخوتي بقينا كندابزو معاه حتى رصيناه وجا داكشي هو هذاك. زدنا له هاد الطوبيه وزدنا له هادي فيها الرملة، هانتوما الرملة هنايا. المهم تقلناه مزيان، وجدوا شي حاجة باش تقلوا باش ما يطلع لكمش السطر اللي تيكون الوسط ولا عمروه بالرمله ويزيدوا عمروه مزيان بالرمله ولا الحجر ولا بالرمله ولا الحجر، وجدوا حداكم باش تقلوه شي حاجة ثقيلة. هانتوما هنايا تقلناه، ها هي نتوما ها. هاد الخنشه فيها الرملة، هذه الطوبيه عامرة. ما تخافوش واخا تيتوسخوا لكم هاد الجناب وهاد الشيء، راه هاد الشيء ما كيبقاش عادي. وهنايا هاد العجنه هادي عاوتاني دارتها باش غدير له القاعدة ديالو، يعني الاسفل ديالو القاعدة. هنا عاود وكيف؟ نديرو شوية الزيت، غادي تدهن بشوية ديال الزيت، الجناب والقاع زيت عادية، زيت المائدة. القاع ديالو غادي ندير غير الميكا، غادي تدهن الجوانب بالزيت، اما الاسفل القاعدة دير بلاستيك باش ما تلصقش. حيت بغيت تحيد داك الباز ديالها باش يتحيد باش ما يعذبنيش بزاف. ممكن ما نديرش القاع، ندير فيه الزيت. القاع دابا كون مقاد حيت ما بقاتش فيه. هنايا عندنا هاد القاعدة فيها واحد قلبي باش نوريها فيها هادو. شوف القاعدة عندنا الا درت الزيت غتهبط لي غير هنا. نتوما ديروا شي طاسه، الا كانت قاعدة مستوية غيديروا غير الزيت، من كلشي الزيت. حنا عندنا القاعدة ماشي مستوية غنديروا الزيت ونديروا البلاستيك لتحت. ما عنديش البانيو وما ندير البانيو ماشي مشكل، وانا درت هذه حيت عندي هذه ودرت هذه. ممكن ديروها دائريه، ممكن ديروها، حنا درنا على شكل مستطيل على حسب هاد الشيء اللي متوفر عندنا. اللي متوفر عندكم ديروه. مازال غنخدم قدامكم ان شاء الله عاود شي حاجة اخرى، الفيديوهات اخرين وتشوفوها. هاد الميكا دابا فاش نبغي نقلب داك البوطون دغيا تحيد، والجناب غادي نكب عليه الماء طايب دغيا نحيدو. مازال ان شاء الله الفيديو الاخر غتشوفوا. والعجينه ديال هذا ما تتكونش جارية بزاف. شوف العجينة ديال هذا ما تكونش جارية بزاف، ما درت فيها لا الحديد لا والو. هذا ما درتش فيها الحديد، غادي ندير غير واحد الحديد اللي غيخرج ندخلو في القادوس اللي غتشوفوه بلاتي تشوفوه. كتستمر على هاد الطريقة حتى كدير السمك اللي بغات، السمك ديال القاعدة. ديروا السمك اللي بغيتو، يمكن يكون سميك او لا. ما يتقلبش. حنا عندنا محبق او لا اساس كبير درنا له شوية السمك كبير، الا كان صغير كديروا السمك صغير. هانتوما هنايا هذا اللي غيكون تحت. المهم دابا تشوفوا تعرفوا كلشي. بغيت نعمرو دابا، غندير الحديد اللي غيدخل فيه صافي. كتعبر غير الحديد واش داخل فيه. هانتوما باش يدخل الحديد ال vase، باش كيدخل فيه ويدخل في ال vase، حيت هذا هو اللي غيشدهم. داك الحديد هو اللي غادي يشد القاعدة ديالنا مع فهمتوا؟ هو اللي غادي يشد هاد القاعدة مع الفوق ديالها. ولكن ما تنعمروش دابا حتى كتشد هذه. حتى كتدرس هادي. حتى تنشف هادي. لما تنشف هادي نزيدو عاود. منين غتنشف هادي يا امي شنو غنديرو؟ غنخشيو هذا. منين غتنشف هادي غنجيبو هذا ندخلوه بحال هكا ونعمروه بالبوطون ونخليو هاد الحديد خارج وندخلوه في ديك التقبه اللي خليت اللي درت فيها الطاسه في القاع ديال هاد ال vase هذا، ونديرو عاود البوطون في وسط منه. غادي نخدم معاهم، غادي ندير معاهم في الجزء الثاني ديال الفيديو. المهم هنا هذا الجزء الاول، الجزء الثاني غنشاركو معاكم عاود كيفاش كدير لهاد الحديد هذا. المهم حيت حنايا الاول دارتو وهاد الثاني المهم غنديروه معاكم كامل. الاول ما صورتش فيه بزاف، الاول ما صورتش هاد المراحل هادو، قالت حتى تشوف واش غادي يصدق ليها ولا ما يصدقش، ومنين يصدق ليها عاد صورنا معاكم، فهمتوا؟ حيت التجربة حنايا باش نشوفوا، واخا فايت لها دارت داكشي شي وحدين، ولكن اول مرة كدير هاد الطريقة هادي في هادو. البوطون جاري وما راه كنخدمهم هكا. هانتوما خوتي الديكور اللي صاوبات امي بغات دير فيه الغرس، دارتو بالسيمه والرمله. عندك شنو؟ ها انا درت شوية الحديد باش هذا نجيبو هذا كلنا. بسم الله بسم الله بسم الله. شنو ما دخلش؟ خصني ندير البوطون. واش غادي صغير هكاك؟ غير صغير هكاك. خصني نصاوب البوطون دابا، خصني ناخذ البوطون باش ندير البوطون. نقدم دابا، خصني ندير البوطون باش كي غديري لهاد البوطون؟ هانتي غتشوف، هانتي غتشوف غندير البوطون هنا باش يدخل هاد الحرارة هادي. نمشي نجيب السيمه ورمله. هادي رملة الفينو ها باش ندير الحمراء. ندير بحال ديال البحر. يلا ماشي هادشي. شتي لها مالك؟ لا لا. شكون اللي شفتو لكم باش نمشيو؟ ما يديك عام. هانتوما شوفوا الديكور بدا كيبان شوية منين صبغات لامي داك الرجل كتصبغها. هانتوما شوفوا كي جا زوين. مازال عاد غادي دير فيه، مازال غتزوقيها امي. غندير فيه شي حاجة ديال الزواقين ضروري. ما بغاتش تخليه هكايا، بغات دير فيه الزواق بالصباغه بالالوان، غدير فيه شي لوينات على حسب الذوق ديالها هي. المهم غادي تصبغو، غادي يجي زوين بزاف. جوج واحد مقابل مع الاخر غادي يجي زوين بزاف. ايوا المهم هذه المرحلة الاولى ديال الصباغه، وغادي نشاركو معكم الزواق كي غدير لامي عاوتاني شي حاجة غتختارها، شي حاجة اللي بغاتها هي مازال على حسب الذوق ديالها. مازال هادو راه كليتو بهادو، حيت مازال الرجل ديالو ما راسياش، داكشي علاش كليت بهادو حتى ترسى ديك السيمه اللي درت هنا الرجل ديالو. شفتو راه مازال ما نشفش مزيان داكشي باش مكاليه باش ما يتعوش. هذا ناشف غير الرجل. اي غير داك الزديه. ايوا صافي ها نتوما هي كتصبغوا، مازال غتزيد الجزء الثاني ديال الصباغه. الزواقه دير فيه الزويوقات وتوريكم كيفاش غديروا تصاوبوا ديكور منزلي وديروا فيه الغرس ديالكم، شي شجرة كبيرة ان شاء الله، ولا شي حاجة د الورد، ولا يكون صغير على هذا، ولا اللي ما بغاش يدير، اللي ما بغاش شي حاجة كبيرة راه يدير شي حاجة صغيرة. هذا حنا راه كيبان صغير وراه كبير تبارك الله، راه فيه الخير والبركة. هانتوما شوفوا باش تعرفوا راه كبير. ها شوف هذا السطل فاش دارتو، شوفوا راه ما كيبانش السطل فاش كبير، ما تيبانش السطل كبير تبارك الله هذا السطل. ايوا صافي خليكم معنا نشوفوا عاوتاني الجزء الثاني د الصباغه. نتوما خوتي شوفوا الفن التشكيلي، شوفوا امي شنو دارت. يلا امي هاي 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 راكي كترسمي تبارك الله. زربيه في الطارو، زربيه في الطارو، الزواق ديال الزربيه في ال pot ديال الغرس، الزواق ديال الزربيه. يا رامي شحال ديال الزرابي دارت، شحال كتعرف داك النسيج الزرابي وداك الشيء منين كانت صغيرة، شحال نجاتي امكم يطف في المنشج. اي والله يطول في عمرك. حتى دابا راكي تتخدمي مالكي؟ كنخدم في الخبز، كتخدمي كتصاوبي الغرس. هادي عندي غير واحد الشتاء. ايوا ها نتوما هنايا الصباغه حمراء. اليوم راه طاحت عندها واحد الشتيوه تبارك الله ما شاء الله، طاحت البارح واليوم في الصباح طاحت الشتا ديال الخاطر. شوفوا غدير الوريدات اليوم، سميت اليوم السبت. شوفوا ها نتوما كدير الوريده كترسمها. عرفتوا راه بدات ديك الورده راها، وانا كنت لتحت درت واحد الكيكه، كنت كنخلط في الكيكه ودرت واحد شوية د العجينة ديال الملوي، بغيت ندير شي ملويات وقلت لها الا بغيتي ديري شي حاجة زعما نصور. الساعة امي صافي كتغفل، هي امي كتبقى غير هنا، دوز من هنا دوز من هنا دوز من هنا. انا تنبقى في الكوزينة، هي تتبقى هنايا. عرفتي شحال كدوزي في الدار؟ كدوز غير العشية اللي كدوز في الدار. الصباح كتفيق مع الفجر، غير تصلي الفجر هي يبدا الحال يبان وتنوض وتجي لهنايا وتبقى جالسة، ها الدجاج ها الورد ها الغرس ها صافي، وتبقى جالسة العشية عاوتاني. المهم العشية منين كيبرد الحال اللي كتهبط صافي، ما كتبقاش تطلع حتى لاغد ليه. شحال عندك ديال اللوان تمايا؟ ديال 4 اللوان. بارك. اييه غير حسبي شحال غيجيك باش تجيك هي هذيك. غديري لغي وريدات هكا، جا زوين الديكور ديالو. المهم خوتي خواتاتي شوفوا لي هاد الديكور شحال زوين. المهم ما خصنيش نطول حيت مازال الفيديو فيه بزاف، غيجي هاد الفيديو طويل. مازال غنصاوب معكم فيديو طويل. عرفتوا كيفاش خدمات الباص وهذا وسميتو من الاول طويل. خلينا نحبسوا دابا هاد الفيديو. المهم غير تلون دوك الوريدات الاخرين وداك الشيء ونوريكم الشكل النهائي. هي راه خدامه ديما ديما فيه، يعني كل نهار هكا تدير فيه شي حاجة، وانا غادي نوريكم الشكل هذا والاخر فاش غتعاودوا، حيت بغات دير جوج، واحد حدا en face مع الاخر. ديك القطرة غتمشي لكم القطرة، ها هي ديك. حاولي ما تقيسيش الكحل حيت الكحل تيغلب على الاحمر. انا خلطات الصبايغ غير بهاد الصبايغ الصغارين هادو، والصباغه خلاص الصباغه اللي كيديروا الناس في الديور ديالهم. oui ديكي ولاو بجافيل. شحال ضربت اليوم في جافيل، ما بغيتش نتفك انا وياه.